اهلا اهلا. كثير منكم طلبتوا مني اعمل هذا الفيديو، فلهيك انا مكيفه كثير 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 لحتى اعمل هذا الفيديو لإلكم. هذا الفيديو بخصوص انواع البنات بالمدرسة. قبل ما ابلش هذا الفيديو حابة احكي لكم شكرا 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 لانكم وصلتونا ل 400 الف subscriber. انا مش مصدقه الصراحة، مش مصدقه، حاسه احلامي عم تتحقق وبسرعة كمان. فمن ناحيتي حابة اشكركم من كل قلبي، احكي لكم شكرا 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 شكرا. حابة كمان اطلب كمان شيء صغير، اذا ممكن كمان تكبسوا على ال subscribe اللي تحت تحت تحت، لانه الصراحة عم بحاول اوصل هلا ل 500 الف. خلص هاد صار طموحي، بدي احاول 500 الف. okay بكفي كلام هلا ويلا نبلش بالفيديو. الهريبه، yeah هدول بتشوفيهمش كتير بالمدرسة، لانه بالنهاية بيطلعوا من المدرسة وبدري كتير بدري. ضحى شو بتسوي؟ بدي انط. استني نسيت الشنطة، بديش اياها، انا حرة، انا المديرة. اهربي اهربي، المديرة اسرع. المختفية بالحمام. A few moments later. Moments later. الصراحة هاي الشغلة سويتها بالمدرسة حوالي أكثر من مرة، فمن ناحيتي بقدرش أحكي إشي غلط عنها، فأنا هون غلطانة. ضدي هنا ضدي. إذا أنتم سويتوا نفس الشيء أو لسه بعدكم بتسووا نفس الشيء، اكتبوا هاشتاج أنا كمان. الجديدة أو المعروفة ب هاشتاج ضايعة. الحصة وين؟ يمين ولا شمال؟ شمال ولا يمين؟ أمشي دوزة أسأل أنظف لي. أقسم بالله إلها هون 6 أشهر، 6 أشهر لحد الآن مش عارفة وين الحصص. حسبي الله ونعم الوكيل. هاي البنت عادة بتنرفز الواحد، ممكن تكون موجودة سنة حوالي إلها بالمدرسة ولحد الآن بتعرفش المدرسة منيح. هاي البنت إذا قعدت سنة بالمدرسة وتسأليها إيش اسم المعلمة ما بتعرف لهالدرجة. المتفوقة، خلينا نكون صريحين، هاي البني آدمة بكل المدارس بكل الحصص. هاي البنت معروفة بأنها هاشتاج الأولى، هاشتاج حياتي متكاملة، هاشتاج مستقبلي نظيف، هاشتاج أنا أحسن منك، هاشتاج ال miss بتحبني، hashtag miss علينا حل. إذا أنا بالنهاية قرأت بس صفحتين كل يوم، بالنهاية بكون أنا جاهزة لامتحانات الشهرين. oh my God، ليش بحياتي ما فكرت بهاي الفكرة أصلا؟ أنا ذكية. طبعا أنا ذكية، أنا أصلا الأولى بالصف. أخ ما أذكاني، أخ عن جد إني ذكية. أهم شي بحياتي مستقبلي، وأكيد راح أكون الأولى بكل شي بحياتي. لما انت تكوني متجوزة ومخلفة 4، أنا راح أكون قاعد بالمؤتمر وأجي أحكي عن حياتي الحلوة وأجيب سيرتك أكيد بإنه أنت متجوزة وكمان مخلفة 4 وممكن تتطلقي. الله أعلم شو راح يصير فيكي، بس بالنسبة لي أنا عارفة إيش راح يصير معي، وعارفة شو هي طموحاتي، وعارفة بالنهاية شو مستقبلي، لأني ذكية. صحبات؟ no، شو قصة صحبات؟ قصدك رفيقات؟ no، ما عندي رفيقات، لا. مين بدها رفيقات لما يكون عندك كتب؟ قولوها معي، الوحدانية. بتخوف هالبني آدمة صراحة، هالبني آدمة بتخوف لأنه مرة بتكون منيحة بعديها بتقلب. ممكن تكون صاحبتك، ممكن تكون أختك، ممكن تكون رفيقتك، ممكن تكون أمك. الله يعينك إذا أمك. هاي البنت عادة بتكون طبيعية، وبعدين مرة واحدة ممكن بعد الامتحانات الشهرين، ممكن بعد المعلمات لما هيك تكرههم خلاص بطلت تطيقهم، أو من المشاكل اللي بتصير معها بالمدرسة بتقلب مرة واحدة، بتبطي تعرفيها، بتصير عندها كره لكل شخص بتشوفه. بسم الله الرحمن الرحيم. كرهكم كلكم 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 كلكم، مقرفين مقرفين لهالدرجة. انتي وانتي وانتي وياها كلكم، حتى المعلمات فيش حد بنطاق، لا انتي ولا هي ولا هي ولا هي. احكوش معي ولا واحد منكم، ولا واحد تستاهل، فيش حد بيستاهلني. حبايبي وحبايبي هاد نهاية الفيديو، ان شاء الله عجبكم الفيديو. حابة اعرف بالضبط اي بنت هي انتوا، اكتبوا تحت بالكومنتات. واذا ما في وحده تمثلكم ما تنسوا رح تكون في جزء ثاني، ولكن لازم تحاولوا توصلونا ل 10000 like لحتى اعمل الجزء الثاني. كثير منكم بتسألوني عن الحفلة، والصراحة أنا رحت على الحفلة ونزلت كمان vlog على قناتي الثانية بخصوص ال vlogs، فإذا حابين تروحوا تشاهدوا الفيديو هي الرابط رح يكون هون تا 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 تا. إذا ما بتلاقوه هون رح تلاقوه أكيد تحت بصندوق الوصف، انزلوا تحت وادعسوا على الرابط تحت بصندوق الوصف. ما تنسوا تكبسوا على ال subscribe اللي تحت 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 تحت. إذا بالنهاية هذا الفيديو مثل وحدة من صحباتكم اعملوا لها tag أو حتى share. ماشي حبايبي وحبايبي، حابة أنهي الفيديو هلأ وأحكي لكم بحبكم، بعشقكم وبموت عليكم، وشكرا شكرا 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 على ال 400,000 subscriber. شكرا، لولاكم كان ما وصلنا لهالقد. فحابة اشكركم من كل قلبي، وتوقعوا تكون في هدايا عن قريب ان شاء الله، توقعوا. ماشي حبايبي، يلا bye. Only a woman could get this dark. Only a woman could cause these scars. Only a woman could love this hard. Only a woman.